can get three, four, five red cards. You can get four penalties in a match also. These are part of the game. ما تنجمش تلعب كوره. المهم توا لازم نقبلوا الخسارة هذه. كنا نجموا نخسروا معناها اثنين بلاش، كانت logique معناها الخسارة بالعوامل الكل، بال arbitre، بالملعب، معناها بالاجواء العامة الكل، لكن انتم حاضرين وشفتوا على عينيكم. هذا كل مانيش نحط كل شيء على ال arbitre. زاد نحن اليوم ما كناش في نهارنا، ما كناش في نهارنا، c'est simple، معناها عادي باش ما تكونش في نهارك. لكن كنا نجموا نعملوا ما خير، حتى ما نسجلوش كنا نجموا نخرجوا بنتيجة اقل من هكا. على كل لازم نقبلوا الخسارة هذه رغم الظروف الكل، وبقدره ربي مازال عندنا شوط اخر في سوسه، علينا كان نكونوا حاضرين. ان شاء الله نعملوا effort كبير، وان شاء الله يجينا arbitre باهي كما هكا ان شاء الله. حسيتوا بالظلم اليوم حسين؟ نتاع الناس الكل حست بيه الظلم. معناتها ضربة الجزاء شفتوها كيفاش، ضربة الجزاء معناتها ماهيش في مش لعبة كرة قدم، لعبة أخرى، سباحة أو حاجة أخرى تشبه. والبونتو الثاني معناتها l'hors-jeu واضح يظهر لي، معناتها فما زوز مترو وقت اللي تبدا l'action عندنا احنا معناتها ماهيش hors-jeu، يشوفوها ويزفروها hors-jeu وهي ماهيش hors-jeu. وقت اللي تبدا بونتو كيف ما هذا معناتها حاسم نتاع اثنين بلاش تاع قسمان ظهر يعلن عليه هدف. Donc voilà، هذيك هي الكره في افريقيا. اذا كان احنا معناتها قررنا باش نلعبوا في ال Coupe d'Afrique، لازمنا نكونوا معناتها عارفين انه ينجموا يصيروا معناتها الامور هذه في افريقيا، واحنا après tout افارقه، وواحد مش باش ينحي خشمه من وجهه. روح غوره اليوم كاو، هذاك l'Afrique، هذيك الكره، ما اول مرة c'est catastrophique، معناتها لازم يخليك تلعب كان في ال 18 نتاعك، تفوت centre يزفر. راني انا je suis contre، وكل président contre، je suis contre la participation في Coupe d'Afrique tant que الامور ما تبدلش، ما تحسنش، ما توليش افضل من هكا. ما نلعبوش في تيرانات معناتها tapirage، ما نلعبوش في conditions مع مش conditions de football vraiment، معناتها ما يتحسنش الجوانب extérieures منهم l'arbitrage، donc معناتها صعيب شوية. ماتش ال retour c'est match ال retour on va négocier notre match، فهمتي؟ faut pas penser في كل باش الواحد يعمل des miracles. بقى faut في سوسة on est capable d'écraser n'importe quelle équipe. بالطبيعة كله لعب، كلها كره، ماتش كله كره، واحنا بالماتش كيما هذا normalement نحطه في قلوبنا وعندنا match retour نلعب الكل في الكل، كلها لعب. في الاخر فما نتيجة وفما مقابله نتاع اياب، يلزم الفريق يراجع روحه، يلزم الناس الكل يعملوا عزيمه، واذا كان حسوا روحهم اليوم تظلموا فما طريقه بحده انه باش تعدي الظلم وتاخذ حقك بيدك. هي هذه مشروعه بالنسبة لكرة القدم، عليك الفريق في سوسة يلعب ويوري حقيقة الاولوية نتاع النجم.